تحية خويا، تحية كبيرة خويا حكيم، الله يعطيه الصحه. يجريها في الخير. لا لا، كيبغيك بزاف، كيبغيك، عنده واحد الحب كبير هو. انوار كيحبك واحد الحب كبير جدا. والمهم ديال l'anglais وداك. داكشي ديال الدراري الزوينين نيوجيرسي. هاد الغدار هادو يقدروا يديروا هادشي في دونور ولا يديروا في مولاي عبد الله، ولا جاهم هذاك ال terrain صغير، داروا les repères. جايين الناس عارفين اش باغيين، ما باغينش كره، ما جايين يديروا لك الفوضى ويديروا لك الشغب وداك الشيء. mais bon، نتمناو الخير ان شاء الله. حتى هادي الناس ديال اسفي حتى هي، حتى هاد التيرانات وعندنا سميتو مدينة. مدينه. ودابا هاد ثلاثة التيرانات ياك غتلعب فيهم توارقه والفتح. والفتح ويعقوب منصور، بكلهم ما يديروش 1000، وعندنا مكناس يمشيو معك 50,000، عندنا سميتو اسي يمشيو معك 30 40,000. دابا التيرانات ها هما كاينين وكاينين، وتبغي تجيب الجمهور ديالك يقول لك لا، اسمح لنا اخو الله. 900 ورقه. لا، عطية 5%. القانون واش غتقول لي؟ تقول لك القانون اخويا، القانون ما عندنا. واش خويا، علاش اخويا؟ واش دايرة التيرانات؟ داير دابا حنا ما فهمتش انا. شوف القانون خويا، كاين واحد القضية سميتها تحيين القانون، كاين شوية ديال الاجتهاد. واش دابا فاش كتهضر مع هاد المسؤولين اش كتقول ليه؟ كتقول ليه هاد المسؤول: اجي خويا، واش عندكم العقل؟ انتم ما بغيتوش فلوس؟ كيقول لا، ماشي حنا المسؤول. شكون المسؤول؟ انت الفريق، انا اللي غنستقبل. ولكن في الرباط كاينه لجنة مختلطة على كيقول لك لا، ماشي انا. اللجنة هي واش انا دابا لاعب مع الماس ولا الوداد ولا الرجاء؟ ولا وقعت مع الرجاء مع تواركه، وقعت مع الوداد. يعقوب منصور. كيقول لك انا باغي، ولكن المسؤول ايوا. كيقول لك وشكون هذا المسؤول؟ طبق القانون. السؤال مسؤول، شكون هذا المسؤول؟ حنا مسؤولين، شكون هذا المسؤول؟ بغينا نعرفوا شكون هذا المسؤول، شكون هي هذه اللجنة اللي كتقول لك المسؤول؟ واش ما درتيش شي فيديو على هذا المسؤول؟ يشريها ليا. خصنا شي فيديو على هذا الموضوع، ماشي على المسؤولين، على الموضوع. دابا واش حنا نبقاو بحال هكا؟ طيرني من هنا. نتهنى منك، نعاودو شي فيديو. قلب لي على جهة. فيديو نفكو معاك هاد l'affaire، نتهناو منك. الله رحمه ديال سيدي. يا السعادة. او رحمه ديال سيدي. هادشي اللي قال لي حكيم، قال لي شوف قول بالعودي خصو يدير فيديو على راسو بعدا، ويدير فيديو على راسو على حكيم، راه كيجري بالخير. انت كتشوش على راسك، دير لنا شي فيديو على راسك وانتقد فيه راسك بعدا نعرفو. والمهم خير فيما اختاروا. هضروا على البطوله، خلينا نهضروا على البطوله. خلينا اخويا في البطوله. خلينا في البطولة هادشي. مسؤولين وداك الشيء خلوه في الثقة. تعرف حتى الوداد هي اللي تعرف المسؤولين، الوداد هما كتعرف لهم، مسؤولين اخرين لا. مسؤولين الكره كنهضروا، ماشي مسؤولين. واخا بالعودي، واخا بالعودي، واخا بالعودي، واخا اسفي والزمامره. عاوتاني غتدخلنا في شي حاجة. سير اسف الزمامره، سير. سير اسف الزمامره، عجبات. فوت فوت، سير اسف الزمامره، اسف الزمامره، سير. قول قول. انا كنتمنى حاجة وحده. ودي واخا حنا وداديين ولكن راك عزيز عزيز، لا كيحبوك حب كبير في القلب ديالهم، واحد الحب. هذا ما فيهش شك. لا ما فيهش. الحمد لله. انا نعاود لك بالعود خوت. انت شنو انت حيداتها؟ مالك انت اش دخلك؟ دابا كاع الحب ديالو. لا اش دخلك؟ خلينا مني صحابي وحبابي. لا لا عزيز. لا في الوداد لا في الرجاء، الحمد لله. انا دابا شوف، دابا كاين ديربي السعيدي وبيشيش، رجاء وودادي وبخير وخوت، ما انت ما في اخباركش اش واقع. تحية كبيرة، ديها في شغلك. تحية كبيرة خويا بيشيشي والسعيدي. بيشيشي والسعيدي هما باش كدير. لا نظم شي ماتش ولا بيناتهم خيتنا. سير في حالك بالعود، ما بقيتش باغي نهضر كاع على حتى شي حاجة. نسلموا عليهم، نسلموا عليهم، ما تسلموش عليهم. نسلموا على السي السعيدي و صافي واخ. تحية للاخوان، تحية للاخوان، الله يحفظك خويا. ايوا ما ودادي مع راجل، فين كاين المشكل؟ انا كنقول لك واش الشيء كتقول لك علاش ما يحبونيش الوداديين؟ ما علاش شنو داير؟ لا ما داير والو، عزيز الكنيدي، عزيز بالعود. الحمد لله عزيز، الحمد لله، خوتنا وحبابنا. واخ خوتنا، نديروا فاصل، نديروا فاصل، نديروا فاصل. هو اللي عاتقك والله. واش دير شي affaire مع بونو ولا قديم هنا؟ خويا عادل، السي بالعودي حادق غير في ماذا يقع داخل الوداد، وقول لنا ماذا يقع داخل الرجاء، وفين هو الجمع العام؟ فين هو الجمع العام؟ فكرتيني الجمع العام فين؟ لا ربع قالوا لهم. واش الشرفة ديروا الجمعة، الاربع، الخميس، الجمعه، السبت، الحد، اثنين، ثلاث. الاربعاء، الخميس، زيد زيد. وحنا الثلاثة. الجمعه، السبت، الحد عاوتاني. هادشي اللي كنتي كتحسب انت داك مالهم ما ردوش عليهم واحد جوج ثلاثه. حنا دابا سيمانه وما ردوش فينا والجمعه. شتك سكتي؟ غنجاوبك، تخليك نجاوبك. لان ملي كتعطى التقرير المالي، ملي داروا هما التقرير المالي، السي بيروي ملي دار ال OK على التقرير المالي دار واحد الملاحظة معاه، قال لهم sous réserve ديال commissaire aux comptes، بمعنى ما التقرير ما يدوز حتى نشوف الملاحظات ديال مدقق الحسابات. طبيعي التقرير دابا راه عند مدقق الحسابات هو اللي كيدق فيه، ما عندش الراجا، هو خصو يدير الملاحظات. ملي غيدار الملاحظات شوف واش غيديرهم ولا ما يديرهمش، وإلا دارهم. دابا المدقق الحسابات اللي كان معاهم في هذا الشيء كامل باقي كيدقق. ايوا راه عنده، واش بغيتي يدير؟ واش بغيتي الراجل يقول له يشنقوا عليه يقول لي لا خصك تعطينا التقرير ولا شنو؟ شحال الوقت؟ قول لي شحال الوقت؟ شحال الوقت؟ شحال الخميس والجمعة واليوم الثلاث، الاثنين والثلاث. الا حسبتي غتلقى 4 ايام. الخميس عطاوهم الاربعاء، صيفطوا لي الخميس. الاربعاء ما محسوباش، صيفطوه لي الخميس. ما محسوباش الاربعاء. لا ما محسوباش الاربعاء. صيفطوه لي الخميس. الجمعة حسب الاربعاء. زيد صيفطوه لي. كتعجبني مصطيف كتحسب معاه بالساعة. شكون قال لي مصطيف؟ والله نقول لك، خليني نقول لك اش قال لي مصطيف. والله الا نقول لك اش فكرتيني. قال لي نهار الجمعة فهادشي قول. والله الا نهار الخميس نسيتيني بالله. يلاه زيد قول اش قال لك السي مصطيف. مع الاحترام الكامل السي مصطيف. دابا هو سمع لك وداك الشيء قال لي انت شوف الساعة دي قول السي بالعودي. علاش السي مصطيف ما يقولش لي direct؟ علاش ما تقولش انت؟ علاش normal انت خصك تعيط ليه؟ علاش نقول ليه؟ وانت كتجي كتهضر دار وفعل وترك مصطيف دار وفعل، عمرك هزيتي التليفون سولتي. يلاه زيد. قال لي قول السي بالعودي انا واجد نجي عندكم ال terrain، هو واجد تعيط عليه يجي لعندك. واش عيط ليه هو؟ لا حنا خلينا في اتساع، نجي عندك انت الرجاوين بيناتكم اسره بعضكم. حكا ودادي. لا اسره بعضكم، حيت حنا فاش كنجيو نهضروا كيقول لك ولا الراديو وعادل العماري. لا سيدي يجيو عندك، جيب ابو قاد ها وجيبوا وهذيك هضره. لا واش قال لك يجي ويجي ابو قاد ولا يجي هو راسو؟ لا هو يجي ولكن تكون انت بوقاد. كيفاش تكون انت بوقاد؟ وجيب معكم انت الزيات ما كاينش مشكل. انا مالي انا؟ كيفاش انت مالك؟ انا مالي. وانت اللي كتهضر هاد الهضرة كلها اللي على هاد الفيرما انت اللي كتقولها. شكون اللي كيقولها؟ عمرك سمعت شي واحد في الرجاء قال شي حاجة؟ وعلاش عمرك سمعت انا؟ سمعنا الرئيس ديال الرئيس وعلى وعلى الاصلاحية وعلى هضر على التقرير المالي. معلوم هضر على التقرير المالي. انا سمعت عكاشة، هذا هو المشكل ديالك. عكاشة ورجعوا. علاش غيمشي؟ علاش غيمشي؟ وعلاش وجابوني حفظني سيدي ربي. علاش؟ علاش؟ اما ما هضر لا 3 المليار و400. دابا غادي نرجعوا عاوتاني للفيلم شرحناه. ودابا انت بانت لك عكاشة، غنقول 3 المليار رجل عاوتاني فاقوا الصباح. دابا هو رجل قانون، غتوريه انت عكاشة اكثر منه. غتفهم دابا واش انت غتفهم اكثر منه؟ ودابا جاوبني. قلت لك انا ماشي رجل قانون. سالينا. قلت لك كيعرف اش كيقول. خضار. قلت لك راه عارف رجل قانون. اذا فاش يقول رجل قانون وضليع في المجال ديالو، عارف اش كيقول. صافي عارف اش كيقول. قلت لك داك الشيء علاش قلت لك راه ما هضرش على التقرير المالي، هضر على المصطلحات اللي هو كيستعمل في المرافعات في المجال ديالو. نسولك بالعودي، سولني دابا سولتيني على التقرير المالي انا جاوبتك على التقرير المالي. انا نقول لك بعدا مصطفى، نقول لك مصطفى شنو انت وجيب بوكاد وجيو وهو يجي ويشرح لكم كاع هذاك الشيء اللي كتقول انت اللي هو ما متفق على حتى شي كلمة في هذاك الشيء اللي قلتي، حتى كلمة من هذاك الشيء اللي قلتي ما كاينه. وقال لي جيبو. ماشي ما كاينه. لا ما كايناش، حيت كاع الهضرة اللي قال. دابا هو اش كيقول؟ كيقول ما متفقش على داك الشيء. غنقول لك قال لي دابا السي بالعودي ما عارفش، كيقولوا ليه هو كيجي يشرح. مزيان مزيان، انا عمري ما كنت فاهم. انا جبت الرئيس هو اللي شرح. لا انا عندي حجه. انت كتفيق الصباح كتقول فاقوا الصباح وداروا. فاقوا الصباح وداروا. ما سولتيش ودابا ما ندخلوش في هذا المجال. فاقوا الصباح وداروا. واش تشاوروا؟ السؤال تشاوروا. سولتي شي واحد فيهم علاش داروا داكشي؟ واش تشاوروا؟ ما تسولش انا. واش تشاوروا؟ علاش ما تسولش؟ خليني نسولك باش ندخل معاك لداكشي. وعاد نسولك. دابا علاش قلتي لي؟ اش قلتي لي؟ كلمة. اش قلتي لي؟ قلتي لي قلتي فاقوا الصباح. علاش قلت فاقوا الصباح؟ انا ما كنقولش شي حاجة عباطه. علاش فاقوا؟ واش علاش قلتي فاقوا الصباح؟ انا نقول لك. قول لي. حيت التقرير المالي ديال الناس ما تشاوروش معاهم، جاو داروا اللي بغاو. اذا فاقوا الصباح وداروا اللي بغاو. زيد. كذبت في هذه الجملة. كذبتي. خصك تسولهم علاش داروا هذا الشيء. عاد قول راه فاقوا الصباح ملي ما يقنعوكش. واش انت دابا غنسولك سؤال بسيط. وعلاش غنسولهم؟ واش تشاوروا مع الناس قبل ما يديروا شي حاجة؟ التقرير المالي ديالهم. واش عسول جاوبني ما تبقاش. انا تسولتك وانت بغيت تجاوبني بسؤال. وقلت لك انا جاوبتك. انا ما باغيش الناس. التقرير المالي ديال هاد الناس دابا راه جاوب. جاو فاقوا الصباح وداروا فيه اللي بغاو بلا ما يتشاوروا. قلت لك انا هو السؤال في هاد الناس علاش داروا هذا الشيء؟ علاش فاقوا الصباح وداروا داك الشيء؟ فاقوا الصباح وداروا داك. داكشي؟ واش سولتهم علاش فاقوا الصباح وداروا داكشي؟ راه الرئيس اللي جاوب، ها هو الرئيس اللي جاوب، قال لك ما عندهمش الحق. ما عندهمش الحق. انت خليني من الرئيس، سولتك انت واش سولت؟ انا شكون المصدر ديالي؟ هو الرئيس. سولته. لا هما سولتيهم علاش فاقوا الصباح؟ علاش غنسولهم انا؟ ها هو راهم خصهم يجاوبوا، علاش غنسولهم انا؟ لا خصك تسولهم، خصهم يجاوبوا. انا سولتهم قلت لهم علاش فاقوا الصباح وداروا، حتى واحد ما كيجاوب، انت اللي كتجاوب. لا واش سولتيهم؟ وانت اللي كتجاوب بالعودي. واش كيجاوب؟ واش شكون اللي كيجاوب؟ عافاك قول لي شكون كيجاوب. واش كتجاوب؟ دابا قول لي شكون اللي كيجاوب. انا كنمشي نقلب على المعلومة من الجانبين بجوج. شكون هما الجانبين بجوج؟ عطيني جانب واحد. هضرتي معاه انت، هضرتي مع بيروين، هضرتي مع سميتو، مع مصطفى. مصطفى قال لي انا عيط لي نقول ليه اللي بغى، وقال لك انا نجي عنده. دابا انت كتبغي تخرج من فمي الاسماء، انا ما نخرجش من مع من هضرت. باش تكون باش تكون واضح. اما هذوك الناس اللي بلاتي نكمل. اما الناس اللي كتقول لي راه ما كاينش غير جوج الناس، راه معاهم 6 ولا 7 كلهم معنيين بهذا الامر. الا ما هضرتش مع بيروي راه ما كاينش انني ما هضرتش مع دوك الناس اللي هما معاهم. هذه مسالة، وانا كنهضر مع الجانبين بجوج، لا من هذا الجانب لا من هذا الجانب. ونهار دار الاجتماع راه قلت لك هادو واش قالوا وهادو واش قالوا وها بيروي، وجا راه confirma لك الهضرة، قال لك داكشي اتفقنا عليه، خرجوا بغاو يقولوا هضره اخرى، confirma لك داكشي اللي قلت لك انا، وداكشي اللي قال لك عادل. نكمل نكمل. ولا هاد الهضرة ما كايناش يا صاحبي، خلينا نكمل. هاد الهضرة كتقول ما كايناش، راه confirma العكس ديال داكشي اللي قلتي. راه انت قلتي لي تفاهموا وكل شيء داز مزيان وطلعوا ودازت الامور بخير، هو قال لك حنا راه تفاهمنا لتحت، طلعوا قلبوا وجههم، العكس ديال داكشي اللي قلتي انت. داكشي اللي قلت لك انا دابا. اش قلتي لي؟ قلت لك راه قال لك في الاجتماع تفاهموا. علاش تفاهموا؟ علاش؟ وخرجوا من الاجتماع مشاو باش قلبوا لقاء تواصلي. فاش طلعوا شنو داروا؟ فاش طلعوا شنو داروا؟ طلعوا عاوتاني كيف قال هو، بغاو يعاودوا نفس الهضرة من الجديد. قال داكشي اللي قلت لك انا دابا، كتقول لي لا ما تفاهموش. قال لك لا راه فاش طلعنا قلبوا وجههم وقالوا هضره اخرى، اذا ما تفاهموش. هادوك قالوا هضره اخرى وهو في الاجتماع. خليني من في الاجتماع دابا شوف، واش الاجتماع واش قالك تفاهموا؟ صافي. اذا داكشي اللي قلت لك انت دابا كتقول لي ما سولتيش، انا كنقول لك انت ما سولتيش. خلينا ماشي. سولتيني على التقرير المالي. جاوبتك على التقرير المالي. التقرير المالي عند مدقق الحسابات. علاش عند مدقق؟ صافي. وانت ما سولتيني كتقول لي صافي. سير اخويا تسالي. صافي تدقق الحسابات وداك الشيء صافي. انت كتقول فاقوا الصباح لا 4 ايام 5 ايام 6، راه التقرير المالي ملي كيتخاد كيتعطى لمدقق الحسابات باش يدير فيه الملاحظات ديالو، كيتسيرتيفيا. شحال قعدت الوقت؟ شحال؟ واش انا مالي؟ انا خبير مالي، انا كنت خبير مالي كاع ما تلقاني حداك هنا، فهمتي؟ وراني في المجال ديالي، انا حداك هنا كنجيب المعلومة كنناقشها معاك. انا سمعتك كتهضر على داك الشيء ديال الارقام، كتقول لي بيروين ما كيفهمش وخصهم وداروا فعلوا. ما قلتش بيروين ما كيفهمش، قلت لك ماشي مجال الاختصاص ديالو. ما تبقاش تقولي شي حاجة ما قلتيهاش، راه انت واقيلا عندك شي حاجة باش هي هذيك في صافي اخويا، صافي ما تقلقش. شوف المصطلحات راه مهمين، دقق شوية في المصطلحات ديالك. صافي بالله، صافي دابا ها هو قال انا عطيتك l'OK ديال السي مصطفى. l'OK ديال يجي مرحبا به، يجي ابو قاد. واش انا مسؤول على ابو قاد؟ واش انا زياد غنقول ابو قاد سير؟ ابو قاد هذاك حر في راسو. زياد قال لك ما عندوش مشكل، راه حقه، ما بغاش يخرج راه حقه، وداك الشيء راه غيبان في الجملة. انا مسؤول على راسي، بغى يجي عندنا Info Sport مرحبا به، يجي يقول لي بغى مرحبا به، ويقول لي داك الشيء اللي قلت ما كاينش. يقول لي مثلا السي فلان قلتي بان le gros livre كان عندي في le 14 ما كايناش هادي، وقول بانه قلتي بان تمسح من الواتساب وعاودوا صيفطوا لك ما كايناش هادي. يجي يقول لي هاد الهضرة واش كاينه ولا ما كاينش. بزاف ديال حتى السي مصطفى يقول لك لا هادشي اللي قال ما تجي تيجي عيط عليه ويجي عندك وبيناتكم بيضاو. مرحبا، ما عندناش مشكل. صافي حنا راه دايرين مع السي عادل هلا حتى هو دايرين منا يخرج لهذا، راه عطينا وعد الا بقى على الكلمة ديالو باش يخرج معنا. على السي عادل هلا ما معنيش معناه بالموضوع. ايوا صافي، حنا بغى يجي السي مصطفى من غدا مرحبا به، حنا ما سادين الباب على حتى شي واحد. بغى يجي السي بروان، عيط السي بروان شحال مرة ماشي في هذا الموضوع. قبل فاش كان ما بغاش يجي حقه. حنا ما كنفرضوا راسنا على حتى شي واحد، mais كنوجدوا الدعوة لكل شيء، ما عندناش مشكل مع حتى شي واحد. على انا اش غادي، راه هو غيجي يقول رايه وانا غنسالو، ما بغاش يجي حقه هذاك. ما تقولش فاقوا الصباح وداروا 300 400. انت مالك؟ راه هما اللي خصهم يجاوبوا، علاش كتجاوب بلاصتهم انت؟ لا هذيك شوية فاقوا الصباح. وانت مالك بالعود؟ دابا انت وسولتيهم، وانت مالك؟ هما اللي خصهم يجاوبوني. عارف ما تبقاش تقول لي انت بالعود. دابا انت مالك؟ انت شنو ضرك؟ انا قلت عليهم هما. علاش كتجاوب بسميتهم؟ ما كنجاوبش بسميت حتى واحد، انا هنا كنهضر على راسي، فهمتي؟ حيت قلت لي سولتك تقول سولتيهم، نعاود نشرح لك. دابا فاقوا الصباح داروا السي بالعودي. دابا هذيك ميديا اللي داروا العصبة قالوا ما كاينش ناطق رسمي، الرئيس وانا هذا التليفون السي الزيات معك عاد عيطت عليه 4 ولا 5 المرات في هذا الموضوع ما جاوبنيش. انا داير خدمتي. عاوتاني داكشي ديال هو ما كيجاوبش. المهم راك عارف درتي ديك النهار على حقو. انا ما عنديش اشكال، انا حقو اللي ما يجاوبش على خاطرو. الا ما بغات واحد يجاوب، انا عيطت على سميتو، عيطت على الاخر سميت، ما عنديش نمرة ابو كاد، عيطت جواد امين، عز الدين وجواد امين صحابي وعندهم النمرة، ما بقاوش كيجاوبوني. سول شنو كيجاوبوني، ما عرفتش بقاوش كيجاوبوني. هضر لي معاهم الله يحفظك، قول لهم راه صحابي. انا نعيط لها تخرج دابا صافي. عافاك لك الامور، توسط لي، يلاه توسط لي، ما نقاد لك الامور السي عادل، كون هاني ما تبقاش تقلق. كانوا الله يرحم لك الوالدين. لا لا والله لا تقلقش علينا، لا ما كاينش المشكل. مرحبا خونا، انت خونا في الكرونه عيق. واخا ودادي يعني ما كاينش مشكل، ودادي ما فيه، ودادي عادي جدا وافتخر. مرحبا رجاء، انا ما بغيتيش تفتخر. انا كنقول ما بغيتيش تفتخر. انا كنقول لا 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 اسمح لي، هذه ما متفقش معاك. علاش ما متفقش معاك؟ كنتيش كتقول مراك فرقتي انا فرقتي عاد وليتي كتقول فرقتي. خصك انا عضت فيك انت افتخر. طابع انا اللي طلعت لك وعضت فيك بالعودي، عضت فيك انت. انا هو الناطق الرسمي الوداد، انا في ضدك، عارف ضدك. الحمد لله خرجتوا من الرون. انا شوف انا كنسمعوا في الراديو فرقتي الراك ويدوز عندك فهذا. عيط عليك السي مندوزه، عيط عليك، عيط لي والله الا عيط لي السي مندوزه. كنعرف الرئيس المنتدب، والله الا عيط لي السي مندوزه الرئيس المنتدب، كنفتخر انه عيط لي. دير في ال CV عيط عليا مندوزه، راسي وعيني السي مندوزه الله يرضي عليك. عيط لي باش تعرفني رئيس المنتدب ديال الراك، ايوا باش ما تقولش شي حاجة اخرى. وفي الوداد ناطق رسمي، صافي ناطق رسمي. الاخوان اللي بغى شي معلومة راه ماشي طالع، لا سي طالع، ماشي طالع. انا في راديو، هنا في راديو سي محمد طالع. كيف سميتو؟ محمد طالع راه كان شكون اللي كان؟ شاكير طالع، شاكير زير معنا. واش طالع شاكير؟ انا صحابي قلت لي انا ناطق رسمي ديال بالعودي معاك انت. شوف الاخوان، واخا في الرجاء، في الرجاء انا نكمل. واش الناطق الرسمي؟ انا ما عنديش الناس نكمل بلاتي. في الوداد راه ما بقاش شي شاكر طالع ولا السي عادل العماري، الناطق الرسمي باعتراف ديالو. الفيديو كاين، صورني في الرجاء. لا لا باقي ما عينوش، باقي ما عينوش. لا ولكن انا هنا واخا ما عينوش انت كاين، كاين تخافش، كاين اخويا، كاين اخويا بالعود حاضر. الله قال لك والو، واحد قال لك خويا عادل بالعودي حادقه، ماذا يقع داخل الوداد؟ ماذا يقع داخل الوداد؟ ما عرفتش انا شنو واقع داخل الوداد. لا شوف هاد l'affaire هادي اللي كلشي كيهضر عليها ديال المدرسة، ديال المدرسة. شوف كل واحد وعنده وجهه نظر. الاباء بالنسبة لهم وليداتهم كيخافوا عليهم، الوداد بالنسبة لها داكشي اللي داروا حقهم. كل واحد كيدافع على المصالح ديال اللي عنده مدرسه ديالو كيدافع عليها، اللي عنده وليداتو راه كيدافع عليهم. الناس كيجيهم الطريقة ديالك ولا الاسلوب باش كدير الطرح ديالك تتحامل على الوداد، لا في الطريقة لا في الاسلوب. بالنسبة هذا موضوع عادي اللي فيه نقاش. بالنسبة لهم هما الطريقة باش خديتيه ماذا يقع في الوداد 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 موضوع عادي جدا. راه داكشي اللي كيقولوا الرجاويين على عادل العمر، كيقول يتحامل على باش نعطيك، باش نقرب لك الصورة راه ساهله. ما لا يجي واحد يقول لك يتحامل وما عنده ما يدار يقول لك يتحامل. نسولك سؤال، فهمتي؟ نسولك سؤال. نفس داكشي اللي كيقولوا مثلا الاخرين. علاش؟ لان الناس كيهضروا بالعاطفه، ما كيهضروش دابا انا نمشي معاك، فهمتي؟ كيهضروا بالعاطفه ديال واحد الفريق. واخا يلا كيباغيين شنو. انا متفاهم، انا مثلا ملي غتكون فرقتي انا ما نبغي نسمع عليها حتى شي حاجة. الا كنت خليني انا دابا صحفي كنهضر على واحد مشجع، ما نبغي فرقتي نسمع عليها حتى شي حاجة خايبة. ولكن السؤال واش داكشي كاين ولا ما كاينش، ما فين كيبقى السؤال. الناس كتفكر بالعاطفه. هذا الموضوع انا ناقشته انا وياك، ياك؟ هذا الموضوع من حقك تجيب المعلومة. شوف راه حتى واحد ما يلومك انك جبتي المعلومة، لا احد يقول لك علاش درتي وعلاش هضرتي. هضر، جيب المعلومة وهضر. لا احد يلومني حتى في الاسلوب ديالي، حيت كل واحد عنده style ديالو، عنده اسلوب ديالو، عنده طريقه التفكير ديالو. بالعودي ماشي هو العمري، ماشي هو مثلا محمد امين، ماشي هو مزيان، واحد اخر، مزيان. فهمتي؟ الوداديين اش كيقول؟ التحامل. مناش كيجي التحامل؟ انت دابا طرحتي موضوع. واش دابا انت هنا كدير لي؟ لا، نهضروا على هذا الموضوع. لا، على هذا الموضوع، هذا الموضوع اللي تفضل تفضل. حقك انك تهضر عليه وحقك انك تقول فيه اللي بغيتي، حتى واحد ما قال لك لا. غير الفرق هو انه الراي والراي الاخر، وقول اخويا الراي. شوف، هذا موضوع نهضروا فيه، راه يلاه كنا كنهضروا فيه دابا ديال الراي والراي الاخر وداك الشيء هضرنا فيه. راه درت الفيديو ودرت عاوتاني الفيديو. لا، راه خصك تاخذ المعلومه، عاد ما كيجاوبوش. ملي يجاوبوا خلينا المعلومه، راه حنا شرحناها. راه شوف هذا الموضوع. ها انت بالعود، شوف شوف، ها نقول لك كلمه. شوف، خديتي هذاك الموضوع مزيان، درتي عليه حلقة ديالك ولا درتي عليه ال live ديالك مزيان. انت جيتي طرحتي الموضوع وناقشتي الموضوع ومشيتي مع هذوك الناس وما عندهم الحق وحشومه، عطيتي راي. عطيت راي. مزيان مزيان. في الموضوع اللي انا مقتنع به، ماشي قالوا لي شي واحد. دابا انت اقتنعتي وانت سامع لطر جهة وحده، علاش خديتي الموضوع؟ عرض على الناس. خديت la version ديال الوداد، راه بقيت في نفس الراي ديالي. استاذ، استاذ. راه نفس الراي، قلتو هنا وقلتو هنا. دابا فهمتي؟ حنت ها المشكل اللي قالوا. ها المشكل، ها المشكل بالعودي. عادي، لا عادي، الله يرضي عليك. فهمني، بلاتي عادي. ما بغيتيش تفهم بعدا، وفهم بعدا، فهمني شنو بغيت نقول وخليني نقول. يلا. وانت فهمتي، كتقرا الفوق. راه الناس راه ما قالوا ماشي ضدك في شنو مع من انت ولا شنو واش اقتنعتي. السلام عليكم، سمعت هاد الناس. الو، السلام عليكم خويا، هاد الناس قالوا لي قال شنو الراي ديالكم؟ طن طن طن، ها الراي ديالنا. السلام عليكم، شوف، راه هاد الناس قالوا لي والوداد جاوبوني، ولكن انا راه كيبان لي هاد الطرح، حتى واحد ما يهضر معاك. ملي انت جيتي السلام عليكم، داروا وفعلوا وتركوا وعندهم الحق وهذا وهذا، خديتي موقف. واخا دابا نعطيك مثال صغير، نعطيك مثال صغير. عيطتي، راه معلوم، راه قريت عامين وانا كنقري. اسمعني اسمعني واسمعني. ونشوف التلاميذ فين وصلوا. بالعودي، راه ندوز لك السوايع نقريك انا بالعودي. هنينا، اسمعني اسمعني، راه انت ولدي الصغير، اسمعني اسمعني. الله يرحم باك، ما تعرفوا ما فين. دابا واش تسمع ولا ما تسمعش؟ ناري عادل العمري. سؤال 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 سؤال. خلي ربنا ما قول لي. اخا شوف، دابا خاوية عامره، صافي سير دير اللي صافي سير. شوف، هادشي اللي قلت انا، والله ما كنبغي ندخل معاك في هذا النقاش. صافي. حيت غندخل معاك في هذا النقاش هو اللي قلنا قبيله. دابا نسولك سؤال. شحال من مرة كتجيب معلومة كتهضر في واحد الاتجاه السؤال. وما هضرش مع الاتجاه الاخر. السؤال. عادي جدا. العيب هو تاخذ l'information ديال الناس الاخرين من بعد وتخبيها عندك ولا ما تقولهاش، هذا هو اللي عيب. اما تجيك l'information دابا ولا تجيك من بعد، المهم هو بالعودي راه خديتي موقف بلا ما تسمع للجهة الاخرى. سيدي موقف. لا، راه مشكل هذا. لا ماشي مشكل، لا ماشي مشكل. دابا خديتي موقف. انت واخد انت واخد موقف في التقرير المالي وانت ما سامعش للزيات. انت واخد موقف للزيات شحال من منطق ما عمرك هضرتي معاه. ها انت واخد موقف من الرجاء، بزاف ديال المواقف ما عمرك سولتي شي واحد. شكون قالها لك؟ انا نقول لك علاش، كيفاش شكون قالها لك. انت دابا في مجموعة ديال المواضيع اللي هضرتي في الرجاء واخد la version ديال الزيات. نسولك سؤال، نسولك سؤال. ما مسول الزيات. نسولك سؤال. اقصى ما غتقول لي ما كيجاوبنيش، هي اللي قلت لك انا ديال نهضر عليها يتمنى وما عجباتكش. والسؤال. نفس الموضوع. نسولك دابا سؤال سؤال. دابا انا كنهضر معاك في موضوع الوداد، علاش خرجتي لي عاوتاني الرجاء؟ عطيتك مثال باش تفهم. وانا قبيلة هذاك النهار فاش عطيتك المثال قلت لي وعلاش جبتي لي؟ باش تفهم. واخا نمشي معاك بعيد، نمشي معاك. كتقول لي انا علاش؟ انا على الاقل بعدا كنضارب، واخا ما كيجاوبونيش كنمشي نجيب la version اخرى. عيطت ما كيجاوبوش. ولكن انا ما كيجاوبوش، انا مشيت جبت la version، ماشي ما كيجاوبوش. انت كتقول ما كيجاوبوش كتوقف. لا لا، انا مشيت جبت la version اخرى. عندي انت، انا عندي انت كتقول لي كلشي، انت هو اللسان ديال الزيات، انت اللسان الزيات، اللسان الراجا. شفادي والله تقديتي. انت هو اللي كتهضر سميتو. شفادي صافي. ساليت معاك. والله الا برافو. ساليت معاك. شوف شوف شوف. واش استاذ؟ استاذ، والله الا صفقوا عليه غادي، صفقوا عليه، والله الا كاين. انت كاين موجود، انت هو الراجل، انت هو اللسان الزيات. انا سولني عليها كنجاوبك، سولني عليها وكنجاوبك، ما عنديش مشكل. هنينا بالعودي هنينا. والله الا قال لك لا خديت موقف. قال لك دير هادي ودير هادي، هو كيشد عباد الله في شي قنت ولا في شي زنقه ما كتخرجش، كيبقى يعطيهم، هو ما هضر مع حتى واحد. بالحق. بالحق. هي انا اعطيني شي نهار قلت شي حاجة ما كايناش. الصباح ما داروا، فاقوا الصباح داروا، فاقوا الصباح ما داروا، فاقوا الصباح داروا، زادوا وانت ما عرفتش علاش زادوا. شكون قال لك؟ قالوا؟ وشكون قالها لك؟ انا كاع قلت لي. انا قال لي الرئيس الرجاء. واش انت مجنون؟ والرئيس تجيب الرئيس الرجاء. الرئيس الرجاء. انا عندي تجيب رئيس الرجاء قلتي هادشي ياك.